العطر هو الشيء اللي بيسبق وصولنا لأي مكان رايحين، وبيبقى بعد ما منفل. كيف فيك تكون هيك؟ شو عتلي جواتك؟ إذا أنا ما حكيت وما عبرت، هذا ما بيعني إنه ما عندي إحساس.